مرحبا بك عزيزي المشاهد، من فضلك اشترك بالقناة ليصلك كل جديد منا. يبدأ السعال باستثارة تحدث في الأعصاب التي توجد في بطانة الممرات الهوائية، وهي الأنابيب التي يعتمد عليها الإنسان في عملية التنفس لديه. فعندما يسعل الشخص يأخذ نفسا قصيرا ويغلق صندوق الصوت أو ما يعرف بالحنجرة بشكل مؤقت، كما أن العضلات التي توجد في منطقتي البطن والصدر المستخدمة في عملية التنفس تنقبض، وبالتالي تزيد من الضغط الذي يحتاجه الهواء لكي يخرج من الرئة عندما يعاد فتح الحنجرة مرة أخرى. وينتج من ذلك كله خروج الهواء بسرعة كبيرة لإخلاء ممرات الهواء من الأتربة والغبار وأية إفرازات توجد بها. فالسعال يعد من الأعراض الشائعة عندما يحدث ضيق في ممرات الهواء، كما الحال في الربو أو ما يعرف بحساسية الصدر. واستجابة الجسم من السعال تعد جزءا حيويا من آليات الجسم للدفاع عن نفسه، حيث أن الرئة والممرات الهوائية السفلية هي أعضاء معقمة بشكل طبيعي، لكن إذا دخلتها الملوثات من الغبار أو الأتربة تصبح أرضية خصبة لنمو البكتيريا بداخلها، مما يصيب الجهاز التنفسي بأمراض خطيرة مثل الالتهاب الرئوي أو أي عدوى أخرى تصيب أنابيب التنفس. أسباب السعال: عندما يسعل الشخص فهذا يعني أن هناك شيئا غير طبيعيا يوجد في الممرات الهوائية لا ينبغي أن يكون فيها، وقد يكون ذلك بسبب تنفس بعض ذرات من التراب العالقة في الجو من حولنا، أو عندما تخرج قطعة صغيرة من الطعام عن مسارها الطبيعي. ومن الممكن أن يكون السعال علامة لإصابة الجهاز التنفسي بعدوى أدت إلى تكون البلغم في الممرات الهوائية. فأسباب السعال تتعدد، ومن بينها نزلات البرد الشائعة، ومن أبرز العلامات المصاحبة لنزلات البرد التي من الصعب أن ينجو أحد منها السعال الذي يستمر مع الشخص لمدة لا تقل عن 3 أسابيع. وقد تكون بعض الأمراض الخطيرة هي المتسببة في إصابة الإنسان بسعال، مثل الالتهاب الرئوي أو فشل عضلة القلب أو الصمامات الرئوية، أي إصابة الأوعية الدموية للرئة بالجلطات. التدخين: فالشخص المدخن يعاني من الكحة أو السعال المزمن الذي يظل مصاحبا له بدون انقطاع، وهذه الحالة من السعال تعرف باسم رئة المدخن. حساسية الصدر أو الربو، وخاصة عند الأطفال التي تظهر أعراضها في صورة سعال بدون أن يصاحبه أزيز. ارتجاع حمض المعدة إلى المريء والحلق. بعض أدوية أمراض القلب، وبعض أنواع العدوى الفيروسية أو البكتيرية التي تصيب الرئة، مثل الالتهاب الرئوي أو التهاب الشعب الهوائية الحاد أو السعال الديكي. من النادر أن تتسبب الاضطرابات النفسية في إصابة الشخص بنوبات من السعال، ومن الممكن أن يسبب الضمور الذي يلحق بالأعصاب التي تغذي الأحبال الصوتية إلى نوع من أنواع السعال المزمن. دخول مواد إلى أنابيب التنفس عن طريق الفم من أطعمة أو سوائل. يصبح السعال أكثر فاعلية في إخراج الإفرازات الضارة من الممرات الهوائية إذا دخلت رئة الشخص كمية وافرة من الهواء. لذا فإن الأشخاص التي تعاني من ضعف في عضلات التنفس لديها، أو تعاني من خلل في ممرات الهواء بحيث لا تغلق أو يعاد فتحها بشكل طبيعي، أو تعاني من انسداد فيها، تتزايد لديها عوامل الخطورة من أن يتطور السعال لديها ويصاحبه المضاعفات التي تظهر في صورة عدوى بالجهاز التنفسي السفلي والإصابة بالالتهاب الرئوي. علاج السعال: السعال عرض وليس مرض، أي أن المرض هو الذي يتم علاجه وليس السعال. لا بد من استشارة الطبيب إذا كان السعال تصاحبه الأعراض التالية: وجود بلغم باللون الأخضر أو البني أو الأصفر أو به دم أو له رائحة كريهة، وجود آلام بالصدر، قصر في التنفس أو وجود أزيز، آلام وتورم بسمانة الرجل، نوبات من السعال المتكررة ليلا، سعال ديكي، وإذا كان الشخص مدخنا وتزيد حدة السعال سوءا، نقصان في الوزن بشكل ملحوظ، الإصابة بسخونة، وإفراز الجسم للعرق، ووجود بحة في الصوت مع السعال المزمن التي لا تختفي بشكل تلقائي. إذا كان الشخص يريد أن يسعل لكنه لا يستطيع إخراج السعال، فهذا ينبئ بوجود إصابة ستظهر عليه لاحقا. وبالمثل إذا كان السعال مؤلما ويحاول المريض تجنبه، فهذا يشير إلى وجود مشكلة خطيرة بالفعل، كما يحدث في كسور الضلوع. وعدم إخراج الإفرازات من ممرات الهواء قد يؤدي إلى عدوى بالصدر واحتمالية الإصابة بالالتهاب الرئوي.
لذا ففي هذه الحالة يتم وصف الأدوية التي تخفف من حدة الآلام لكي يشعر الشخص بشكل قوي تخرج معه كافة الإفرازات. عدوى ممرات الهواء. عدوى أنابيب التنفس أو ممرات الهواء قد تتسبب فيها البكتيريا أو الفيروسات، وغالبية حالات الإصابة عند الأطفال تكون فيروسية. العدوى البكتيرية يتم علاجها بالمضادات الحيوية، أما الفيروسية فلا. التطعيمات الوقائية أدت إلى تقليص الإصابة بالسعال الديكي بشكل ملحوظ، لكن إذا حدثت الإصابة يكون العلاج بالمضادات الحيوية بجانب المضادات المكروليدية التي تخفف من حدة المرض في غضون الأسبوع الأول من تقديم العلاج. أزمة الصدر. من الممكن أن تسبب الأزمة أعراض من السعال بدون وجود أزيز في الصدر، والذي يزداد حدوثه ليلا ويعيق النوم، وهذه هي أولى علامات إصابة الطفل الصغير بأزمة الربو، أو إيماء إلى ازدياد حدة الأزمة سوءا أو عدم علاجها بشكل صحيح. علاج نوبات الأزمة التقليدي أو المتعارف عليه يكون باستنشاق أدوية مضادة للالتهابات وقائية، وأدوية تعمل على تخفيف حدة السعال المرتبط بنوبات الأزمة. ارتجاع حمض المعدة. يحتاج الشخص الذي يعاني من ارتجاع حمض المعدة إلى أدوية مضادة للحموضة لكي تعادل أحماض المعدة ولا تسبب آلاما للشخص، أو باستخدام أدوية تقلل من إفراز حمض المعدة. التدخين. علاج السعال مع التدخين هو التوقف عنه، حيث أثبتت التجارب العملية أن التوقف عن التدخين يخفف من حدة السعال بنسبة 94% في غضون 4 أسابيع. أدوية أمراض القلب. إذا كانت أدوية القلب تعمل على استثارة السعال لدى الشخص يتم تغييرها بأدوية أخرى من قبل الطبيب، ومن بينها الأدوية التي تساعد على تخفيف حدة السعال. في الحالات التي يكون فيها السعال مصدر ضيق للشخص ولا ينطوي على أي مخاطر صحية أخرى، فاللجوء إلى الأدوية المتاحة في الصيدليات بدون وصف من الطبيب متعددة، ويمكن الحصول عليها بسهولة لتخفف من حدة السعال. لا بد من اختيار الدواء الملائم لنوعية السعال، فهناك سعال مصحوب ببلغم، ولعلاجه لا بد من أخذ أدوية للسعال طاردة للبلغم. أما السعال الجاف الذي لا يصاحبه بلغم أو أي إفرازات مخاطية يوصف للشخص أدوية مثبطة للسعال، لكنها في نفس الوقت تعمل على ترطيب منطقة الحلق حتى لا تتعرض للإصابة عند خروج السعال الجاف. وإذا كان الشخص يعاني من إفرازات الأنف، وهي الحالة التي تعرف باسم الجيوب الأنفية التي يعاني منها العديد والعديد، وخاصة المصاحبة لنزلات البرد، يوصف للشخص مضادات للحساسية لتجفيف الإفرازات الأنفية التي تثير السعال، وتكون في شكل إسبراي يرش عن طريق الأنف. في حالة انسداد الأنف ووجود احتقان مع السعال يمكن استخدام بعض العلاجات التي تعمل على فتح ممرات الهواء المسدودة وبالمثل إرخائها. لا ينبغي أن يعالج الشخص نفسه من السعال لأكثر من أسبوعين، وإذا استمرت الكحة لأطول من ذلك عليه باستشارة الطبيب، لأنه هو الوحيد القادر أن يشخص الحالة على نحو دقيق ومعرفة العلة الصحية التي أدت إلى استمرار السعال لديه لهذه الفترة الطويلة من الزمن. في حالة إصابة الأطفال الكبار أو البالغين لا يكون هناك جزم من جانبهم بالسبب الذي أدى إلى إصابتهم بالسعال. هل هو وجود جسم غريب في الممرات الهوائية أم نتيجة للتعرض للغبار أم لوجود عدوى في الأنابيب الهوائية، ويتركون الأمر كلية للاختبارات المعملية لاكتشاف السبب. ولكن لا بد من التوقف عند إصابة الطفل الصغير بالسعال، فلا بد وأن يكون الآباء قادرون على تحديد سبب الإصابة به، هل هو عرض لمرض آخر أم نتيجة لدخول جسم غريب في أنابيب التنفس. نصائح هامة للأطفال وللآباء عند إصابة أبنائهم بالسعال. إذا كان السعال مصحوبا بسخونة أو يعاني الطفل منه نتيجة لإصابته بنزلات برد، فهذا دليل على وجود عدوى لحقت بالطفل. وإذا لم توجد أي أعراض أخرى تثير قلق الآباء، عليهم بالانتظار حتى يختفي السعال، لكن إذا امتد لأكثر من يومين لا بد من اللجوء إلى الطبيب المختص. من الممكن إعطاء الطفل الأدوية المتاحة في الصيدليات لعلاج السعال لديه، لكن يفضل اختيار الأدوية التي تحتوي على مكونات طبيعية بقدر الإمكان من العسل أو الليمون، حيث أن غالبية الأدوية المتاحة في الصيدليات للسعال بدون وصف من الطبيب محظور استخدامها للأطفال دون 6 أشهر، لأنها من الممكن أن تسبب أعراضا جانبية للطفل من الإصابة بأعراض من الحساسية أو تؤرق نومه أو قد تصيبه بالهلاوس. أما الأطفال أكبر من هذه السن يتم التدقيق في اختيار أدوية السعال لهم بالمثل، مع التزامهم بإعطائهم الجرعات الموصى لهم بها واستخدام أداة المعيار المصاحبة للدواء. إذا لم يكن الطفل يعاني من السعال لكن فاجأته نوبة حادة منه بدون أي مقدمات،
فهذا يعني ابتلاعه جسم غريب ودخوله لممرات الهواء. وهنا يكون السعال أحد علامات تعرضه للشرطة التي قد تودي بحياته إذا لم يتم تقديم الإسعافات الأولية له على الفور بحمل الطفل من رجليه، وتصبح رأسه متدلية لأسفل، ثم يتم ضربه على الظهر بقوة بإحكام قبضة اليد حتى يطرد ما بداخل الممرات الهوائية. وإذا لم يحدث تحسن لا بد من اللجوء الفوري إلى أقرب مساعدة طبية أو طلب سيارة إسعاف. إذا بدا على الطفل علامات الخمول والكسل وعدم الحيوية مع السعال وعدم قدرته على ممارسة اللعب، فهذا يعني أن السعال عرض لمرض آخر قد يكون خطير، وهنا يتم اللجوء إلى المساعدة الطبية المتخصصة على الفور. الاختبارات التشخيصية للسعال المزمن وكيفية علاجها. إذا كان الشخص يعاني من السعال المزمن لا بد من اللجوء إلى إجراء الاختبارات التشخيصية التي يتم التوصل من خلالها إلى سبب السعال المزمن. بعد الفحص الجسدي المبدئي يطلب من الشخص إجراء أشعة إكس التشخيصية على منطقة الصدر لنفي أو إثبات الإصابة بالسل أو بسرطان الرئة. اختبارات الدم والجلد تساهم في التشخيص لكن بالقليل، لكنها على الأقل تثبت قابلية الشخص للإصابة بالحساسية. اختبار البلغم لوجود البكتيريا فيه أو الإصابة بأحد أنواع السرطانات أو السل الدرن، بجانب إجراء اختبارات على عضلة القلب مثل رسم القلب. هناك بعض الاختبارات المتقدمة والتي يتم إجراؤها في بعض المراكز المتخصصة، مثل أخذ عينة من أنسجة الرئة أو إجراء أشعة مقطعية على منطقة الصدر وعلى الجيوب الأنفية، وإجراء اختبار تحدي التنفس أو الاختبار المخصص لقياس حمضية المريء. بعد تحديد السبب بواسطة إحدى الاختبارات السابقة أو بواسطة أكثر من اختبار، يتم تحديد العلاج الملائم الذي يكون فعالا مع حالة السعال. لكن إذا كان هناك أكثر من سبب للسعال وبعلاج سبب واحد، فلن يشهد المريض التحسن المطلوب مع نوبات السعال التي تلازمه، مما يكون له أثرا محبطا على نفسية المريض. ومع ظهور التحسن الجزئي توصف علاجات أخرى قد يكون لها من الفعالية ما يؤدي إلى التحسن الملحوظ في حالة السعال، وهذا ما يحدث مع غالبية حالات السعال المزمن. لكن لو كان العلاج فعالا بدرجة كبيرة لكن المرض أقوى منه لأنه في مراحله المتأخرة مثل سرطان الرئة، فكل ما يتم وصفه من أدوية لا يكون لعلاج السعال وإنما لكبحه لتجنب تكرار نوباته الحادة، لتخفيف معاناة المريض المحبط الذي يعاني من أعراض أخرى متعددة بخلاف السعال. وهذا كل ما لدينا لنقدمه لكم في حلقة اليوم. نشكر لكم حسن المتابعة. إن أعجبكم الفيديو لا تنسوا الإعجاب والاشتراك في القناة وانشر الفيديو مع أصدقائك. مع تحياتي، في أمان الله.